إسرائيل في أي تحقيق يتعلق بالصحفية شيرين أبو عقلة. من إذاعة سلطنة عمان قدمنا لكم عناوين الأخبار. شكرا لحسن استماعكم وإلى اللقاء. إذاعة سلطنة عمان. إخوة الإيمان، في الدقائق التالية ننصت وإياكم خاشعين لتلاوة مباركة من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله سمعنا وهم لا يعهم لتولوا واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنما قلنا مثل هذا إن هذا قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي غفور رحيم. يا قل لمن في أيديكم من الأسرى मेरी आई टिपर है, दूसरा लड़का ला रहा है भी पाकिस्तान का मुंडा ड्राइवर है। हाँ चिकू, अल्लाह नफर माफी खौफ शोफ लाजम कलाम तक